السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نديرو الفيديو الثاني بالنسبة للشابتر لو كورون التيرناتيف تنزويد على الموقع www.exomaro.com. حصة فايتة شفنا واحد الانتروداكسيون، شفنا واحد التعريف ديال لو كورون التيرناتيف. اللي ما شافش الحصة فايتة يمشي يشوفها باش اكزاكتومون يمشي معنا مزيان. الوغ غادي نشوفو اليوم لا نوتاسيون كومبلكس دو ان سين سينوسويدال. الوغ على موقع www.exomaro.com على الموقع تلقاو دي زيكزيرسيس بالنسبه لو كورون التيرناتيف، وتلقاو ريزومي دو كور. الوغ غنشوفو دابا نوتاسيون كومبلكس. الوغ نشوفو واحد الرابيد بالنسبه للنومبر كومبلكس. لو نومبر كومبلكس حنا نورمالمون واحد النومبر، الوغ زيد نديرو له شرطه هكا، تزيد شرطه، هذا واحد النومبر كومبلكس كيساوي لنا ا بلس جي بي. الوغ حنا درنا شرطه باش انك ما تلفش. الوغ نفهموها مزيان. الوغ شوف معايا، زيد شرطه كتساوي لنا ا جي ا بلس جي بي. صافي سي بيان. الوغ هادي عرفناها، هذا كي كيتكتب الشكل الجبري ديال واحد النومبر كومبلكس. كيساوي لنا اش كيساوي لنا هذا كيساوي لنا عنده ثلاثه كتابات. اما هذه الكتابه، اما كنكتبوا على شكل الكتابه ديال زد اكسبونسيال اي في، نديرو في. الوغ ولا كيتكتب على شكل زد عامل على كوس في بلس جي سينوس في. سي بيان. قلنا انه عنده ثلاثه كتابات، اما كيتكتب بهذا الشكل، ولا كيتكتب بهذا الشكل، ولا كيتكتب على هذا الشكل. هذا الزد هذا وهو موديل دو زد بار. نكتبوهم هنايا. هادشي الرابيد موديل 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 دو زد شرطه. الموديل ديال هذا هو كي كيكتب كنديرو واحد الدوبار هكا نحطو زد. وقلنا ان الموديل كنرمزولو بالزد عاديه. الوغ نديرو هكا زد عاديه. هاد زد عاديه كتساوي لنا لوغاريتم ديال اش. ا هو هي البارتي ريال، و بي هي بارتي ايماجينير. بارتي ريال او كاري بلس بارتي ايماجينير او كاري، يعني ا او كاري بلس بي. هاد ا و بي سي ان نومبر ريال، يعني هاد ا و بي سي ان نومبر ريال، يعني انهم كينتميو لان، يعني انهم كيعطيو بحال اكزومبل 1 5 6 ناقص 9 ناقص 6. دونك راه ان بارتي دو. صافي انهم كينتميو مجموعه ار. الوغ غنشوفو لو ارغيمون حتى هو خاصنا نكونو دابينو. لو ارغيمون الوغ لو ارغيمون هي الزاويه في. سي بيان. هاد الزاويه في لو ارغيمون دو زد هكا، دو زد شرطه هو في اش كتساوي لنا كي كنديرو القوا. هادي الزاويه. سي بيان. كنلقاو كي نديرو القوا كتساوي لنا ارك طونجونس ديال اش، ديال لو بارتي ايماجينير مقسوم على البارتي ريال. صافي. دي مقسوم على ا، وكدير ارك طونجونس تعطيك شحال كتساوي لنا الزاويه 90 اكسيتيرا 30 درجه اكسيتيرا. سي بيان. هادشي رابيد. هادشي بالنسبه للماتيماتيك كنا كنخدمو، وهادشي كنا كنخدمو. صافي كنلمو با كومبلكس. دابا غادي نشوفو بالنسبه لو كورون التيرناتيف. بالنسبه لو كورون التيرناتيف حنايا ما كنخدموش بهادو، كنخدمو بهم اكزاكتومون، ولكن حنا غنبقى نخدمو بهاد الكتابه هكا. اون نوتي غنخدمو بهاد الكتابه هادي. زد شرطاش كتساوي لو الموديل. صافي الموديل ديال زد شرطه. وكنحلو هكا، كنديرو هكا كتابه، كنديرو هاد الشكل هكا، وكنحطو لو ارغيمون هنايا. لو ارغيمون هي في. صافي. قلنا في الرياضيات كاين عندنا هاد الكتابه، وكاين عندنا كتابه اخرى ديال هكا. كنحطو هنا الزد، وكنحطو هنايا يعني عندنا واحد جوج ثلاثه 4 الكتابات. دونك هذه الخمسه بالنسبه، هذه نعتمدو بالنسبه لو كوردوني، بالنسبه لو كورون التيرناتيف. عقلوا عليه، هذه الكتابه هي اللي نعتمدوها، حيث ان هذه الكتابه هي كوس الفا بلس جي سينوس الفا. صافي. وهي اكسبونسيال اي الفا. صافي. سي بيان. الوغ هذه الكتابه هي اللي نعتمدو في بالنسبه لو كورون التيرناتيف. سي بيان. الوغ حنايا شنو مال دابا عندنا واحد سيركوي اكزومبل بحال هكا سيركوي. صافي. عندنا واحد دو ديبول هكا كيكونوا اون باراليل، ياك اون باراليل هكا، هادو اون باراليل دونك ولا اون سيري. صافي. بحال الا كانوا اون سيري خاصنا نديرو هذه كتكون عندها واحد القيمه، هذه الكتابه. صافي. وكتكون هذه عندها كتابه، يعني خاصنا نعرفوا الضرب ديالهم، المجموع ديالهم، اكسيتيرا، القسمه ديالهم اشنو غتعطينا. صافي.
لان حنا نخدموا على السيركوات ونخدموا ديفيزور دو طونسيون ديفيزور دو كورون اكسيتيرا. الشيء اللي خدمنا سي بيان. يعني خاصنا نعرفوا الجمع الضرب اكسيتيرا. غنمحيو هادشي ونشوفوا كيفاش حنا غنحسبوا هاد القيم هادي، حيت حنا كتكون عندنا هاد الكتابه هادي حنا كنخدموا بهاد الكتابه. دونك حنا قلنا كنخدموا هاد الكتابه زد كتساوي لنا لو موديل وكنديروا الفا سي كنديروا في هذا نسميوه زد ان الفا ياك اي، ونعطيو واحد القيمه اخر واحد العنصر اخر زد جوج، يعني لو موديل ديالو جوج والفا جوج صافي. دابا نشوفوا المجموع ديالهم اكسيتيرا الملتيبليكاسيون. نبداو بالضرب الملتيبليكاسيون. الوغ نبداو بالملتيبليكاسيون. بالنسبه للملتيبليكاسيون سي سامبلومون سهله صافي. هي درنا هدف هذا ياك هدف هذا شنو غادي يعطينا؟ هدف هذا شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا لا موديل ديال هذا هو زد ان هو زد جوج لا موديل ديال هذا ياك، وكنديروا هكا، ولكن ما كنديروش الفا ان فوا الفا دو، لا كنديروا الفا ان في في ان بلس في دو صافي. ركز معايا هنا راه بلس، الا كان ضرب بلس، الا كان دي نشوفوا القسمه ديفيزيون، الا كانت ديفيزيون اش غنديروا؟ يعني الا كانت اكزومبل زد مقسومه في 11 مقسومه على زد جوج، اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا هذه لو موديل ديال هذا زد مقسومه على لو موديل ديال زد جوج ياك، وكنحلوا اللعيبه هنايا الو. وهنا كتكون عندنا الفا ان ناقص الفا دو صافي، ماشي كتكون الفا ان مقسومه على الفا. يعني هادشي نحتاجو بالنسبه للسيركوت، لان كتكون عندنا حنا القيمه مكتوبه هكا والقيمه مكتوبه هكا، وحيت كنديروا عندنا واحد كما قلنا في داك ليكزومبل عندنا واحد جوج ديبول ريزيس هذاك اون باراليل، وحيت بغينا نضربوهم اش كيعطينا خاصنا الضرب ولا الجمع، يعني خاصنا نعرفوا نحسبوا الضرب نعرفوا نحسبوا الجمع اكسيتيرا. غندير واحد ليكزومبل باش اننا نضبطوا هادشي صافي. بالنسبه للضرب والقسمه راه ساهل صافي، اذا كان الضرب راه كيكون هنا زائد، اذا كان القسمه راه كيكون هنا ناقص. المشكل اذا كان عندنا لاصون هنا فين كاين المشكل. دابا اذا كان عندنا لاصون كنديرو زد بار ان بلس زد اش كيساوي لنا؟ ماشي غنديرو زد ان بلس زد دو و الفا ان بلس الفا دو، لا غلطان صافي. اشنو كنديرو؟ كنكتبوا هذه الكتابه ديالها، الكتابه ديال زد هكاك هي زد وكنديرو الفا ان بلس زد ان بلس لو موديل ديال زد دو بلس الفا دو صافي. الوغ هادي كنعوضو بالقيم ديالهم، كنعاود نحولوهم للكوس صافي. يعني كيساويو لنا زد ان عامله هاد الفا ان شكون هي كوس في ان بلس جي سينوس في ان ياك بعدا سي بيان، زائد هنا ضرب زائد زد دو عامله كوس في دو بلس جي سينوس في دو سي تري بيان صافي. الوغ حنا هنايا في الجمع ولا شوف الا كان عندك الجمع ولا الطرح خاصك انك تحولهم عاوتاني للكتابه العاديه صافي، الكوس والسينوس صافي. ونفرقوا هذه نضربوا هذه، يعني هذه نضربوها هنا وهذه نضربوها هنا. دونك شحال تساوي لنا؟ زد ان كوس الفا ان بلس جي بلس زد ان جي سينوس الفا ان plus Z2 cos alpha 2 plus Z2 G sinus alpha 2. C'est très bien. دابا اش نديرو؟ لو بارتي ريال نحطوهم بوحدهم، بارتي ايماجينير نحطوهم بوحدهم، يعني نعملو هنا بالجي ونحطو هذيك بوحدها. دونك هادو ما فيهمش جي، هادي وهادي ما فيهمش جي، غنحطوهم هنايا، يعني كتكتب على شكل زد ان كوس الفا 1 بلس زد 2 كوس الفا 2. كاينه ولا ما كاينش؟ سير صافي. زائد وهذا نعملو بالجي، هنا غنعملو بالجي
غنعملو بجي. اش غتبقى لنا؟ غتبقى لنا زد 1 سينوس الفا 1 بلس زد 2 سينوس الفا 2. صافي، حنا كتبناها على شكل هذاك، على شكل نومبر كومبلكس. ودونك كنحسبوا دابا راه عندنا بارتي غير بارتي ايماجينير. كنحسبوا الفا كتساوي لنا ار. اشنو قلنا الا كان عندنا حنا زد هنا كتساوي لنا ا بلس جي بي، ياك بعدا هذه هي الكتابه اللي لقينا. دونك حنا بغينا الفا، بغينا في في كتساوي ارك طونجون ديال بارتي ايماجينير على بارتي ريال. صافي، كنلقاو الفا وكنلقاو زد، وهي الموديل كيساوي لنا جي ديال ا او كاري بلس بي او كاري. كنديرو هذا او كاري بلس هذا او كاري. دونك راه كيكون عندك الاعداد. دونك غندير واحد بيتيت اكزومبل دابا باش نفهموا هادشي مزيان. الوغ هذا واحد بيتيت اكزرسيس باش اننا نفهموا مزيان داكشي اللي شرحنا. سي بيان، شوف معايا مزيان. الوغ عطينا واحد السيركوي، سي تري بيان. عطينا واحد لا كورون اي 1 اي 2 تي، هادي راه اي 2 تي. الوغ كيدخل هنايا وكيعطينا اي 1 و اي 2. سي بيان، هذا هو سيركوي عطينا. سي بيان، اشنو قالنا؟ سوا اون غروندور انستونطاني، يعني عنده واحد لا فورم انستونطاني، واحد الحجم انستونطاني، يعني على شكل انستونطاني. شكون قلنا انستونطاني؟ قلنا كيتكتب اي 2 تي. حنا نخدموا غير على اي 2 تي. هادشي درناه في الكور الاول كاع. صافي، الوغ قلنا ان اي 2 تي كتكتب على شكل اي ماكس، ياك بعدا سينوس. حنا نديرو سينوس لان عطينا السينوس هنايا، ياك اوميغا تي بلس في دو اي. ياك قلنا هادي كتكتب بحال هكا. سي بيان. قلنا لا فالور افيكاس كيتكتب على شكل هكا. قلنا ان اي افيكاس، ياك قلنا كتساوي لنا اي ماكس مقسومه على جذر جوج. صافي، ومن هنا كنستنتجو ان اي ماكس كتساوي لنا جذر جوج اي افيكاس. سي تري بيان. سي بيان، حنايا هاد الكتابه هادي هي الكتابه العاديه النورمال. دابا الا بغينا نكتبوها على شكل لو فالور انستونطاني، على شكل لو فالور انستونطاني، حيت يقول لك على شكل لا فالور انستونطاني كتكتب على شكل هادي، كتولي اي دو تي بلاص هاد اي ام خاصنا نعوضوها بهاد القيمه هادي، يعني جذر جوج اي افيكاس. صافي، سينوس اوميغا تي بلس في 2. صافي، في 2 اوميغا تي بلس في 2. صافي، حنايا حيت يكون عاطينا هادي. صافي، سي بيان. دابا فهمنا شنو كيدابا. دابا هو واش عاطينا هاد الكتابه لو غروندور، عاطينا لو غروندور انستونطاني، عاطينا هاد الكتابه. حنايا باش اننا هاد الكتابه هادي نحولوها لواحد غروندور كومبلكس، باش نحولوها لكومبلكس، باش نقدروا نحسبوا راه ما يمكنش هادي نحسبوها الا ما حولناش الكومبلكس. صافي، باش نحولوها لكومبلكس خاصها تكون على هذا الشكل، على بحال الكتابه هذه. صافي، على شكل هذه الكتابه هذه. سي تري بيان، يعني هاد جذر جوج ما خاصهاش تكون. صافي، ما خاصهاش تكون هي في هاد الكتابه. دونك هادشي هادي نفهمو دابا. الوغ نحيو هادشي ونفهمو شويه عليه. الوغ نحيو هادشي. نتمنى لكم فهمتوا هاد البارتي مزيان اللي كتبت دابا. دابا نشوفو كيفاش. دابا حنايا اش بغينا نحسبو؟ ديتيرميني اي اون غروندور دو انستونطاني بالكتابه، بهاد الكتابه هادي خاصنا نحسبو اي دو تي بهاد الكتابه هادي. عندنا اي 1 و اي 2، عندنا اي 1 و اي 2. سي تري بيان. الوغ اول حاجه كنعرفو غادي نخدمو لا لوا دو نو. عندنا هادي سي ان نو، راه خاصكم تراجعوا لو كورون كونتيني راه درناه، يعني السيركوي الكتريك راه هو كاين شي كدا 20 فيديو خاصكم فاهمينهم مزيان. الوغ قلنا هادي نو، علاش نو؟ لانها كاين عندها الكونتاكت ديال ثلاثه د العناصر. سي بيان، هذا العنصر الاول، ها العنصر الجوج، ها العنصر الثالث، يعني هذه سي ان نو، هذه سي ان نو. اش كيقول لنا لا لوا دو نو؟ لوا اش كيقول لنا لوا دو نو؟ دو نو. سي بيان، اش كيقولك لوا دو نو؟ لوا دو نو اش كيقولك ان لو كورون اللي داخلين كيساوي لنا لو كورون اللي خارجين. ها هي نو، شكون اللي داخل؟ داخل اي، داخل لنا اي دو تي.
اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا لو كرون اللي خالي كيساوي لنا اي 1 دو تي بلس اي 2 دو تي. سي تري بيان. سي بيان. دابا لقينا القيمه ديال اي 1. دونك راه ما يمكنش تجي دير هادي زائد هادي، فهمتي؟ دونك خاصك تحولهم ل لو غروندور كومبلكس. عادي يمكن لك انك تكتب صافي. وكان كنضرب غادي نحولو غروندور كومبلكس يجي داكشي ساهل طاق طاق نخدمو. ولكن حيت عندنا الجمع غادي يكون طويل شويه، فيها شويه د الخدمه. سي بيان. الوغ غنكتبو هنايا اون غروندور كومبلكس سي écrire كريتي. صافي كيتكتب على هذا الشكل. قلنا لو غروندور كومبلكس غنديرو شرطه لتحت ديما باش ما نتلفوش. يعني كيتكتب على شكل اي كبير هكا ونديرو شرطه كتساوي لنا اي 1 ونديرو شرطه بلس اي 2. سي تري بيان. اي 1 شحال كتساوي لنا اي 1؟ اي 1 كيساوي لنا قلنا شنو قلنا ما خاصهاش هادشي ديال جوج ما خاصهاش تكون. راه ما كنخدموش في لو غروندور انستونطاني، يعني خاصنا نخدمو في ليكريتور العاديه. يعني هذه كنقسموها على جذر جوج باش تعطينا او ام. يعني تبقى لنا 3، يعني 3 وهي الزد هي اي. صافي 3 حنا في الكتابه شنو كنديرو؟ هي 3 وكنديرو هكا. هاد 3 وهي لا موديلي. صافي راه ما شوف هاد جذر جوج ما كتخدمش. راه قلنا شرحناها كيفاش، لان خاصنا الكتابه العاديه يعني بحال كنقسمو الجذر جوج. صافي كتبقى لنا 3 هي لا موديلي. الا درنا 3 بارتي غياز او كاري زائد بارتي ماجيريه كتساوي صفر على او كاري تعطيك 3. صافي 3. وهنا كنديرو الزاويه ديال هذه. الزاويه هي الفا. شحال عندنا؟ 0.2. حنا حولناها. صافي حنا حولناها ل غروندور كومبلكس. صافي اي نفس الحاجه بالنسبه لاي 2. هذا الشيء باش كيتخربق الطالب غير بعد التويشيات. اي بريم 2 اش كيساوي لنا؟ 1.5. كنديرو الكتابه ديالنا وكنحطو الزاويه اللي عندنا 0.75. سي بيان. دابا مزيان. دابا شنو عندنا الجمع. مشكله لو كان عندنا الضرب في ساعه نديرو هادي في هادي وهادي زائد هادي هي خرجت لنا. صافي ولكن عندنا الجمع خاصنا نعاودو نحولوها لسينوس وكوسينوس. سي بيان. هذا عجبني هذا ليكزومبل هذا باش انكم تفهموا مزيان اشنو كندير. الوغ شنو قلنا ان غادي نديرو اي كتساوي لنا اي 1 بلس اي 2. ياك شنو كتساوي؟ اي 1 هي هذه هي 3 0.2 زائد 1.5 ندير هكا 0.75. اش قلنا هذه؟ راه قلناها في الكود. دابا شويه عاد شرحناها. يعني خاصنا نحولها لكوس والسينوس. سي بيان. يعني كتساوي لنا 3. شوف غادي نشرو اون ديريكسيون. وهذه الا حولناها شحال عطاتنا؟ 3 كوس 0.2 ياك بعدا زائد 3 جي سينوس 0.2. سي تري بيان. 3 راه نشرناها. هنا عندنا سينوس 0.2 جي كوسينوس 0.2 زائد جي سينوس 0.2. صافي وهاد 3 نشرناها. سي تري بيان. زائد نفس الحاجه بالنسبه ل 1.5 حتى هي نديروها نفس الحاجه. كوس 0. شحال عندنا؟ 75 ياك زائد جي 1.5 كوسينوس 0.0. سير. الوغ كنهزو لي كالكول ديالنا وكنحسبو عادي. دونك حنا نختصرو. الوغ باش نحسبو قلنا باش نحسبو اش كنديرو؟ غادي نحسبو كوس 0.73 مع 1. نديرو هادي مع هادي. صافي حسبها بكالكول وشوف شحال تعطيك. 3 كوس 0.2 زائد 1.5 كوس 0.0 بارتي غيال كتحطها بوحدها. يعني شحال كتساوي لنا؟ انا حسبتها. شوف شحال عطاتنا. عطاتنا 4.07. 4.07. صافي هذه زائد هذه عطات 4.07. حنا حيدناها. الوغ شنو قلنا كنعملو بالجي. هاد الجي كنعملو بها
يعني عطينا جي هنايا زائد جي، يلا سير 3 سينوس 0.2 زائد 1.5 سينوس 0.75. حسب ساحتها هي شوف شحال عطاتنا 1.47. سي بيان. الوغ فهمتو كيفاش كنحسبو؟ مزيان. دابا رديناها كتابة سهلة صافي. دابا رديناها على شكل كما قلنا في الكور زد شرطة كتساوي لنا ا بلس بي جي بي، ياك لا؟ البارتي غير البارتي ايماجينير. دابا ساهلة، نقدرو نجبدو الزاوية الفا ونقدرو نجبدو فيه ونقدرو نجبدو هذاك لا موديل ديال هذا. الوغ سي تري بيان. الوغ اشنو كنديرو؟ اول حاجة نجبدو ايوا هو لا موديل هادي ايوا صافي. نجبدو لا موديل ديال هذا، الموديل ديال هذا نسميوه اي صافي. لا موديل ديال كيساوي لو غاسين ديال ا او كاري يعني 4.0 زائد او كاري زائد 1.47 او كاري. غتخدموها بالكالكول نحطها اون ديريكتومون باش ما نطولوش. غتعطينا 4.38. سي تري بيان. الوغ حنا جبدنا لا موديل ديال هاد زيد شرطات. سي بيان. الوغ غنعاودو دابا اش خاصنا نجبدو؟ دابا خاصنا نجبدو لو ارغيمون في شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ارك طونجونت ديال اش؟ ديال لو بارتي ايماجينير على بارتي ريال. لو بارتي ايماجينير هنايا شكون هي 1.47 وهنايا 4.09. دونك اون كالكول غتخدم بها بالكالكول. الوغ غتعطيك 0.37 ولكن بالراديان. سي تري بيان. دابا حنا لقينا اي ولقينا في صافي. دابا سهلت علينا القضيه. يعني هاد الكتابه هادي كتكتب على شكل، ما عرفتش كيبان لكم هاد البارتي هادي سي بيان كتبان. الوغ هادي كتكتب على شكل اي شرطه كتساوي لنا اشنو كنحطو هنايا؟ كنحطو 4.38 يعني اي، وكنديرو اللعيبه ديالنا هكا وكنحطو الفا في ديالنا في. دابا هاد في الفا كتلفلي في ديالنا يعني نحطو 0.0. سي تري بيان. ولكن تبع معايا هادي اش من الكتابه هادي لو غروندور كومبلكس. سي تري بيان. دونك خاصنا نحولوها اشنو كاك هنايا اون غروندور انستونطاني. هاد اي دو تي هادي راه غروندور كومبلكس نحولوها غروندور انستونطاني صافي. باش نحولوها الوغ كتحول يعني هادي راه تبقى لنا يعني ان اي دو تي اشنو غتساوي لنا؟ هاهي 4.38 راه ماشي تجي تحط سينوس كذا وهاد جي در جوج. هاد جي در جوج ما حسبتيهاش في الاول ولكن خاصك تحطها دابا صافي لان ما حسبناش جي در الاول خاصنا نحطوها. سي بيان. جي در جوج صافي. جي در جوج ضروري جي در جوج سينوس الفا دو تي بلس الزاويه هنايا 0.0. سي تري بيان. حنا خدمنا التمرين صافي. الوغ حاولت ان يكون هذا واخا انه شويه معقد. علاش؟ لان فيه جمع باش اننا نفهموا. لان الجمع هو في كيكون المشكل. اما الا كان الضرب ولا القسمه راه سهله. الا كان الضرب هذا في هذا سي سامبلومون دير 3 في 1.5 ودير هذا زائد هذا وانت لقيتي الكتابه اللي مصباح حنا كنقلبوا عليها انت تلقاها تاخذ خدم. ولكن كيكون عندك جمع خاصك تحولها لقصص سينيس وتحسب اكسيتيرا وتجبد عاوتاني لو موديل وتجبد عاوتاني لا فاز ديالك ياك في وغتلقى القيمه. ها حنا لقيناها. سي بيان. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم ونتمنى انكم فهمتوا هذا البارتي مزيان. عاودوا الفيديو مره جوج ثلاثه باش انكم تضبطوا المسائل باش تعرفوا انستونطاني. حيت يعطيك كتابه انستونطاني هادشي در جوج ما كتدخلهاش صافي. كتكون ثلاثه. هاد ثلاثه هي الموديل هو ثلاثه صافي. ولكن حيت كتلقى القيمه ديالك وبغيت ترجع لهادي انت راه ما حسبتيش جي در جوج راك خليتيها. دونك خاصك تخليها
تخلي هاد القيمه هادي تزيد تدخلها هنايا. دونك سي انا نتمنى لكم فهمتوا هاد البارتي مزيان. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، ونتمنى لكم واحد الموفق في الدراسه ديالكم.